تعي بنتي تعي، ما تخافي ما تخافي. مدام ماري الكل بيعرف شخصيتها الحنونة والمحبة مع الطلاب، إنما هالشخصية المقربة للقلب عندها وجه آخر. لما بتكشف عنه صدقني بتفضل ما تكون قريب، لأنه النظافة عندها خط أحمر. ياي هاي مين ترك الدنيا هيك والكاتشب هيك؟ منقدم لكم مفتشة وزارة الصحة بالأكاديمية. موسم رشح وهالتلاميذ بتضلها ساخنة ما بينتركوا أبداً، وفوق فوق كل هالشي حرارة. هولي شو مدبقين عليهم؟ صوبنا الطاولة بعدين نقعد نحكي. وحتى تكمل مهمتها أطلقت أكثر من حملة بين الطلاب، حملات تفتيش وحملات تنظيف من دون سابق انذار. مدام ماري فيها تترك الصف وتتوجه لغرف الطلاب لتقوم بالكبسة. بدي اطلع معكم، بدي اشوف الاوض. لا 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 لا. كبسة كبسة، وصلت مدام ماري تفتيش وزارة الصحة. تفضلي. أنا مثل أمهم بدي أعمل كبسة عليهم، كل شيء بده يضل معقم ومنظف. تفضل. يا الله. ما بدي شيء. هي أول مرة ايه فوت على الأوض. ايه منيح. مش هون اللي بدي اشوفه. بلا هون منيح. لا جوا هيك. هون اللي بدي اشوف. لا بدي خبرك شيء رافائيل. قولي. ما بتكمل الشهرة الا بالترتيب. ايه بترتيب، اول شيء العقل، ترتيب الثياب والاغراض والتنظيم. عم هيدا شو هيدا؟ طلعت على اوضة الشباب، عينكم ما تشوفوا. اوه لا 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 لا، اوه اوه، هي لمين؟ تعال حطهم بالارض. اول شيء شيل شيل، اول شيء شيلوا لي الصرامي، ما مندعس عليهم، شيلوا لي شيل هيك. هيدا عباس، هيدا عباس. لعباس، لك المناشف، لك المناشف هول نضاف المناشف. ودخيلكم ميكروبات، كيف بتحط المنشفة على الأرض وميكروبات ورشح ويي ويي ويي. دخيلك يا مدام ماري اعتقينا. تعي شوي، تعي. أنا رايحة. لا ما بتروحي، بدي أعلمك هون. Voilà, tu fais ça, tu fais ça. ما بكره بدكم تتجوزوا. ايه أول شيء زحلي هولي. كلهم؟ كلهم، زيحهم زيحهم. لا شيء ما مش معقول، بدك تزيح كل هول. يلا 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 يلا، بدي خبرك شغله، هو الترتيب يلي بيوصل الانسان. مدام ماري تخليك تشعر بالذنب وهي مبتسمة. بدها vocalise، غناء، تمثيل، رقص، ونظافة وترتيب وزواج. مدام ماري كده over too much. يلا اعطيني اعطيني هون، اعطيني هون، زيح هاي. هيدا مين هون؟ مروان. هذا مروان هيك؟ عليه عليه عصيب. بعدين لا ما خلصنا. Venez venez. لوين مدام ماري؟ Venez venez. ما بلاش يا مدام ماري بلاش، افتكري ان احنا قلنا لك بلاش، تقول لنا لا انا لازم دلوقتي اشوف. خلاص انت حره يا مدام ماري بامرك، اطلعي شوفي النظافة وشوفي الدنيا مرتبه ولا لا. اوه لا لا بس لا ما لا. تزعقيش ارجوكي، هيدا شو انت حره بامرك. اتركيهم بكره. لا لا ما في بكره. شفتها لمدام ماري عم تبهدل الشباب، فرحت، فجأة صار بدها تروح لغرفة البنات. كده يا حنان شو بدك تلحقي؟ وين اغراضي؟ مش الي هيدول. هول لمين هول؟ يا هيدول لدينا. حرام يا محلى الشباب. تعي شوفي انا امبارح كان بدي لك. يا محلى تعي الشباب. لحتى تصدقيني. ها هول لمين هول؟ تعي تعي، امبارح كنت عم بعملهم هيك، اجى دكتور. إيه؟ ما كملتهم. ها طيب. شفتي؟ هلا مثل الشاطره بدل ما تقعدي معهم Okay تعملي لي اياهم كلهم. حياتك مرتبه. لا هول لمين؟ دينا. هول دينا. طيب okay، هلا ما بتظهري من هون الا تتخلصي كل شيء. Okay يلا يلا. هلا زمطوا مرت التاني قصاص مدام ماري تنظيف وتعقيم وغنى سليم.